بعمل اكتيفيشنز وكده. وكان هناك بالصدفه يعني الناس اللي كنت شغال معاهم كانوا بيعملوا جين بانك، كانوا بيكولكت تيشو سامبلز وبلاد سامبلز، وبعدين بيجمعوا داتا من بوبيليشن كبيره قوي ات راندوم، وبعدين الفاريبلز اللي يطلعوها دي بعد فتره تقريبا المفروض من 7 ل 10 سنين هيبداوا الفاريبلز دي يطلعوا منها correlations والتمبرال فاكتورز هتبقى taken into consideration ايه اللي حصل قبل ايه. فانا كنت جزء بس كان في هيلث فير في الكوميونتي هناك، وانا كنت فيه بجمع التيشو سامبلز. وفي اللي جاب الكلام ده ان هو كان بيتكلم على البيشنت كونفيدنشاليتي، هل اتعمل كودز للبيشنتس ولا اسامي البيشنتس هي اللي بتتكتب. هو ده اللي جاب سيره ان انا كنت هناك كده. دكتور انا عندي اسئله فيما يخص كيب اليكس والريسيرش. هو بما حضرتك موجود برضه في كيب اليكس ايه الهايبوثيسيس تو بي تيستد، او هل هو البريفالنس بس اوف سي كي دي في الكوميونتي بتاعنا؟ البروبوزل ولا لا؟ هو المفروض هيتحط البروبوزل بعد ما هاز بين اكسبتد، لان ما كانش ينفع نحطه من غير ما ناخد الفند ويبقى اكسبتد فورمالي. وهو الحقيقه هيبقى اكسبتد في مجلس اداره رسمي، هيبقى يوم 17 ديسمبر. ففور ذات ريزون احنا بس بيبر ورك بس كده وبنوريه، بس هوريهولك. هو الاوبجكتيف اساسا متقسم لتو، جنرال اوبجكتيف و سبيسيفيك اوبجكتيف. الجنرال اوبجكتيف هو to prevent for CKD، ده الهدف السامي الكبير بتاعي، ده الجنرال. Specific objectives has two items, educational and the practical or clinical, something like that. أنا ممكن أجيب الورقة عشان ما ألخبطش لحظة. Project title, Screening for CKD and Risk Factors Among Family Members and Neighbors of House Officers of Alexandria Faculty of Medicine. وحطينا الاسم الثاني الصغير Kidney Protection Program dash Alexandria Project، واختصرناه كيب أليكس. الأوبجكتيفز قلنا المين أوبجكتيفز هي الجنرال ده، السبيسيفيك educational element to educate house officers the principles of research in the field of prevention of non-communicable disease, namely CKD. والobjectives اللي هي الclinical to determine the prevalence of CKD, hypertension, diabetes, and obesity among family members and neighbors of house officers, junior physicians in Alexandria region. Alexandria region include 4 governorates, which are Alexandria, Matruh, Bahira, and Kafr al-Sheikh governorates, which cover the 3 main category of our patients, they urban, rural, and Bedouin. الثاني to identify some the possible risk factors that might play a role in the occurrence of CKD, with the final aim of recommending a program for its prevention and control. So this is the general قوي والspecific. واحنا الحقيقه اللي لفت النظر هو educational part، يعني كتير قوي عملوا preventive programs كتير، انما ما حدش لحد دلوقتي عمل education. This is the first yes, a novel educational program، وده اللي خد الفند عشانه، مش عشان حاجه، عشان انتوا اتعلمتوا يعني. لان انتوا لو اتعلمتوا
خلاص هتعلموا اللي بعديكوا. وبرضه اللي لفت نظر WHO مش البريفنشن، هم يقدروا يعملوا بريفنشن ويدخلوا على المينستري اوف هيلث، انما اللي يجوا والهيد كوارتر كلها تدخل معانا هو ان احنا بندخل في القصه دي ومحدش هيعملها غيرنا، يعني محدش يقدر يعمل الاديوكيشن غير الانستتيوشن، يعني واخد بالك؟ ففور ذات ريزون انتوا التارجت بتاعنا، ان انتوا اتعلمتوا حاجه، وعشان كده دكتور احمد شطير جه 3 ساعات سواقه من الفجر عشان يجوا يعلموا حاجه، وكين ان هو النت ريزلتس تبقى كويسه، يا اما هيعيدوا محاضره تاني ويبقى فرستريتد. فهو ده التارجت. السؤال بالمناسبه بقى، بعد ما الدكتوره هاله قرت الاوبجكتيفز بتاعت الريسيرش، تفتكروا انه تايب اوف ستادي هنطبقه؟ من بدايه مش من educate، من اول تقيس البريفالنس، تو ايدنتيفاي بوسيبل. هي في فرق بين انا بقول ايدنتيفاي possible risk factor وانا I should identify risk factor. ايه الفرق ما بين الاثنين؟ ولو انا حطيت كلمه possible او شلتها هيتغير الستادي ديزاين؟ طب عشان اقول انا هقيس prevalence of اي حاجه يبقى انه suitable most suitable cross section. تمام دكتور احمد. طب ولا انا لو انا عايزه اقول identify البوسيبل، او انا I generate a hypothesis about a possible association between a risk factor and an outcome، يبقى قالوا لا، ما احنا قلنا الكيس سيريز دي بقى قلنا الفاليديتي بتاعتها قليله خالص عشان هي liable to biases كتيره قوي، لكن من اول ايه نوع الستاديز اللي بيبتدي يعترض بنتائجها بس just we are generating hypothesis اللي هي ايه؟ برضه cross sectional study. عشان كده انا سالت السؤال، انا I will identify الشور risk factor ولا البوسيبل؟ في فرق ما بين الاثنين. هو انا عشان اقول ان انا identify true risk factors واحلف والله العظيم ده فعلا ده risk factor للاوتكم، يبقى انا لازم اعمل randomized control، لانها بيسموها بتدينا strongest evidence. لكن ما انزل ايوه، بس هي not applicable في الحاله دي، not applicable. نعم؟ يعني مش بقصد randomized اللي هي experimental او intervention. في بعض الحالات ما بيبقاش فيها الاثيكال الهارم يا دكتور، فممكن اطبقها اذا ما كانش الكروس سكشن ستادي بتايدنتيفاي بوسيبل، لازم عشان ااكدها اطلع لليفل اعلى ان انا اعمل الكيس كنترول او الكوهورت. انا الحقيقه هنا عاوزه بس انتهز وجود حاتم نور from the إيميرو والزمايلنا بتوع المنصوره ومن العرب سوسايتي. في نقطه دلوقتي الاستاذ حاتم نور بيعملوا كورسز في الهاو تو رايت ا بيبر اند ذيس ايشو. هل تحب حضرتك تهايلايت في ده لانه في نفس الكونتكست اللي احنا بنتكلم فيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. بالنسبه للمكتب الاقليمي للشرق المتوسط لمنظمه الصحه العالميه، احنا بنقدم في كورسات موجوده عندنا، دي بتبقى جزء من هاو تو سيرش وهاو تو فايند انفورميشن في الميديكال ساينس وفي الهيلث نوليدج ان جنرال. الكورسات بتبقى في هاو تو يوز الباب ميد، يعني كباب ميد دي واحده من الاسينشال داتابيزز، دي مهمه جدا. طبعا هي ليها كذا ليفل، بنبتدي من ليفل 1 بالنسبه للناس اللي هم يعني المبتدئين او البيجنرز، هاو تو سيرش في قواعد البيانات البيبليوغرافيه اللي هي باب ميد. بالنسبه طبعا في كوكرين داتابيز، دي بالنسبه للسيستماتيك ريفيوز والكلينيكال ايفيدنس بيز والبيست براكتس، يعني دي
الهدف كله بيبقى how to use electronic resources او information resources يعني to find information. الجزئيه الخاصه بال how to read and how to write scientific paper دي برضه واحده من الدومينز اللي مهتميه بيها جدا منظمه الصحه العالميه، لان طبعا لو احنا بنبص يعني بننظر لموضوع الريسيرش ساينتفك ريسيرش او الاستراتيجيك دايركشن الساينتفك ريسيرش في مجال الهيلث بالذات او في مجال الميديسين، انه حاجه فيري اسينشال وحاجه مهمه جدا. فلو من البدايه لو ما فيش يعني لو السكيلز اللي هي الخاصه بالسيرش على الانفورميشن ومصادر المعلومات اللي احنا المفروض نبحث فيها وازاي نبحث عن المعلومات دي وايه الميديكال ترمينولوجي اللي المفروض should be used في السيرش الخاصه بيك اللي هي الكي ووردز مثلا وايه الادوات اللي بتستخدم، بنعتبر الادوات دي هي دي البيز نوليدج اللي المفروض تكون متوفره عند كل الباحثين في مجال الصحه والطب. بعد كده بتبتدي بقى ندخل مثلا على الكلينيكال الايفيدنس بيز ميديسين او البيست براكتس او الكوكلين داتابيز سيستماتيك ريفيو والداتابيز اللي هي بتبقى اكثر تخصصا يعني. دي بتبقى مبنيه على ان احنا نبقى عارفين استراتيجيه البحث وكده. انا طبعا البرنامج اللي شفته اللي عملته الاستاذه الدكتوره يعني برنامج ممتاز جدا، وطبعا للاسف ما حضرتش الا الجزء الاخير في البرزنتيشن الخاصه بالاستاذ الدكتور احمد شقيق، ولكن بصراحه يعني هو ده الاساس اللي احنا المفروض يعني نبقى عارفين الديزاين التايب اوف ريسيرش ده هو ايه، ده مهم جدا. البرنامج اللي قدمته الدكتوره برضه ده يعتبر من البرامج المهمه جدا ان كل الناس لازم او كل المهتمين لازم يستخدموه. بس انا يمكن احب اضيف في البرنامج الخاص بالدكتور اللي هو في الريسيرش ميثودولوجي، اعتقد ان اضافه جزء او وقت او شابتر او وات ايفر يعني للبرنامج يتناول فيه هاو تو سيرش هاو تو سيرش في الريسيرش ميثودولوجي ده مهم جدا. طبعا كل اللي قالته الدكتوره بالنسبه للسامبلينج وبالنسبه للتايب اوف ريسيرش كل الكلام ده مهم جدا، وازاي نكتب البروبوزال بتاع الريسيرش بتاعنا. ولكن يمكن النقطه المهمه يعني طب انا هجيب الانفورميشن ازاي؟ يعني هجيب المعلومات منين؟ وايه المعلومات اللي اجيبها واجيبها ازاي وكده. فدي نقطه مهمه جدا. واحده من الكورسات برضه اللي بندرسها في منظمه الصحه العالميه اللي هي الكرايتيريا اللي تقدر تعتمد عليها تو ايدنتيفاي اذا كانت المصدر المعلومات ده سواء كان ويب او داتا بيز يعني اكيوريت اور نوت، يعني ايه الكرايتيريا. طبعا الكرايتيريا دي موجوده يا جماعه على الانترنت، موجوده في البريتش ميديكال اسوسيشن في البريتش ميديكال جورنال، بس احنا برضه بنحاول نساعد الريسيرشرز والعاملين في مجال الصحه او الطب يعني ان هم يلاقوا الطريق بتاعهم في الحاجه دي. فالكورسات دي احنا بنقدمها كمنظمه الصحه العالميه، موجوده ان شاء الله هتكون موجوده من خلال البرنامج بتاع الكليه بتاع الاي ليرنينج الفيرتشوال. اي ثينك ان ده هيساعد كتير عدد كبير جدا من الناس ان هي تو ديفلوب وتو امبروف السكيلز الخاصه بيهم. شكرا لكم جدا. شكرا. أنا بفكر إن ممكن incorporate your courses ده في الكورسز اللي بتتعمل عندنا 3 أو 4 مرات في السنة. متشكرة يا أستاذ حاتم. واللوجيستيك بقى احنا هندسكس الاثنين مع بعض. المنصورة دكتور حسين عطية طبعا من عالمي. طبعا هو الغرض من الريسيرش المفروض يتزرع الريسيرش في جلوبال بداية ميديكال ستيد ابلكيشن، لأن الطب يعني زي ما ويليام اوسبر قال is a science of uncertainty. واوحش حاجه بنحفظها نحفظ مذكره ولا فيها كود ولا حتى كده خلاص وانتهت القصه على طول. فالميديسين is a science of uncertainty and is an art of probability. فالمفروض نزرع حاجه كده، لان انا في 2010 2011 في ستاتس كتير 12 هو ده الغرض من الريسيرش. الغرض من الريسيرش في حاجات كتيره جدا
حافظه هو ده تريتمنت اوف تشويس، ويجي ريسيرش يقوم ستاديز قويه ظاهره في سنه واحده قلب ريكومنديشنز. وفي امثله كتير على الكلام ده، يعني لو خدنا فيها الفضل يعني نتكلم. فالمفروض نتكلم ريسيرش يبقى داخل ميديكال اديوكيشن، ويبقى الاستاذ حتى اللي في المحاضره ابديتد ويقرا. يعني انا حضرت محاضره للاستاذ فارماكولوجي بيتكلم عن فارماكولوجيكال اسبيكتس اوف اوبيستي، بيتكلم عن دراجز اللي هي تريت الاوبيستي، قعد يتكلم وجاب الماده الثيرابي كلها، والدراجز كلها اللي قالها قعد يتكلم ساعه الا ربع في الفارماكولوجي، ادويه الميكانيزم اوف اكشنز و ودراجز وير واز نوت فروم ذا ماركت اف دي واز نوت. فالطالب في اخر المحاضره بيقول له يا دكتور الدواء ده مش مضمون. قال له اذا قال له ما كانش عارف، وقعد المحاضره ساعه على دواء اتسحب من السوق. فلازم الريسيرش مهم جدا، تقليد موديفيكيشن، وان احنا هنخدم العيان بتاعنا. احنا عندنا في المنصوره الحمد لله بفضل ربنا طبعا الدكتور شوبير ده علم كبير جدا بيعتز، ورغم ان هو راجل جراح وجراح في الهارد وورك وبيشتغل كلينيكال اكتيفيتيز كل يوم في المستشفى وشايل نورولوجي وترانسبلانت سيرفيس، الا انه